السلام عليكم أصدقاء النحالة، مرحبا بكم. إذا اليوم رانا في ولاية عين الدفلة في بعد العودة من دورة تربية الملكات في سكيكدة. رانا عند مناحل الإخوة خابز لتربية النحل وبيع العتاد. المحل تاعه موجود هنا في عين الدفلة بالمحطة، ننزلوا هنا مباشرة في الطريق السفلي، يعني فوق المسجد ولا المحل تاعه. صراحة عنده مستلزمات وفيرة وأشياء يعني جميلة جدا. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. كي راك الأستاذ خابز؟ مرحبا بكم. كي راكم، لاباس؟ واش تقولنا اليوم؟ Bon، السلام عليكم، مرحبا بكم في محل تاع عين دفله هنايا، محل في لوازم النحل يعني، وتشرفنا بشيخنا. ربي يحفظك. بن عياده. ربي يحفظك. والشيخ امين. الله يبارك. يعني ربي يحفظكم ان شاء الله. انسان الناس ان شاء الله ربي يوفقهم، وان شاء الله الدوله تنظر لهم بتعاونهم. ان شاء الله. في الدورات التكوينيه، خاصه هنا في عين دفله، يعني رانا ناقصين ياسر ياسر في الدورات التكوينيه. ان شاء الله يكونوا الدوله تنظر لهم بنظر السند. بنظر السند والدعم، على الرغم انه الرئيس تاعنا تبون راه يقول لك يا ودي دعموا النحاله ودعموا، احنا ما شفناش هذا الامر. وان شاء الله يكون في عين دفله، لانه احنا الغايه تاعنا انه نقووا في الانتاج تاع النحل، في الانتاج تاع العسل، في الانتاج، يعني يكون عندنا اقتصاد في هذا الامر، وان شاء الله ربي يوفقنا بالرجاله. ربي يحفظك. الله يبارك فيك. إذا قبل ما نديروا جولة في المحل نعطوا الكلمة للأستاذ أمين. اذا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اليوم رانا في ولايه عين دفله، راني في مدينتي، راني في محل، في ضيافه محل الاخوه خابز. انا دائما نسميها جنه النحالين والدار كبيره. الله يبارك. يعني ما شاء الله، صراحه الله يبارك، ما شاء الله كاين كل الموجودات، سواء من منتجات الخليه سواء من معدات التربيه. الاسعار ثاني ما شاء الله، surtout اللي يجي من طرفي ولا من طرف الاستاذ بن عياده حتكون عنده معامله خاصه ان شاء الله. ناس اهل اختصاص في الميدان وناس تاع يعني تاع خير وكامل، صراحه شهاده لله يعني. الله يبارك. ايوه. الله يبارك. أو ان شاء الله احنا وانتم المكان وريت لهم المكان وين جاي. Voilà. من l'agence هبط directement، يعني سهل سهل الممتنع. وتفضل ورينا اش كاين موجودات. Oui، ما شاء الحاجه اللي عجباتك، اللي لفتت الانتباه تاعك. لا، ما شاء الله. الله يبارك. ما شاء الله التغذية متوفرة، شوفوا كل أنواع التغذية ما شاء الله، الله يبارك. عندها أشياء نادرة. كاين صوالح ما تصير تلقاهم. عندها أشياء نادرة، الله يبارك ما شاء الله. أقفاص بيوت ملكية، عندها بيت ملكي هذا كنا قديم. الأدوية، جواذب النحل ما شاء الله، الله يبارك. Honeycomb، تربية الملكات، جماعة تاع بسكة تاع سكيكدا نرسل لكم بالتوصيل. الله يبارك ما شاء الله. الله يبارك. الحقيقة عجبتني الخلية اللي راهي عند الباب. اللي راهي برا تاع الأعسال ما شاء الله. كاين امين نبيعوا فيه هنا. الله يبارك ما شاء الله. الله يبارك ما شاء الله. même الطريقة تاع الشباك هذه مليحة. العلاج كاع السمك تاع ما شاء الله، الله يبارك. إذا مرحبا بالإخوة في عين الدفلة عند الأخ خابز، وبارك الله فيكم. الله يبارك فيك. عندنا حتى اجهزه تاع قياس الرطوبه. إيه ما شاء الله، تشوف. اجهزه قياس الرطوبه للعسل. الله يبارك ما شاء هذا الله. رقمي هذا ولا la version التقليديه القديمه. ما عندكش هذاك التقليدي القديم؟ نواكبوا في العلم. ان شاء الله. ايه هذا. يعني حتى النحاله، يعني اللي يكون عندهم الرطوبه كامل، يعني كاينين موفرين لهم كاع، نديرو كلشي باش نوفروا. هو هاو الترمومتر هنا، هذا المحور. الله هذا يبارك. قياس الحراره. ما شاء الله. يعني اللي يبغوها راه كاينه ان يعني شاء الله. الحاجه اللي كاينه صب النحل كاينه، ما حتى العصارات عندنا، العصارات عندنا، عندنا الصناديق تربيه الملكات، الصندوق التركي الله عندنا يبارك. فيه هذا، والعصارات même حتى في في يعيطوا لي في الخدمة ما خدمش. فكرني chaudière. chaudière. chaudière اللي يبغي يخدم من روحه، اللي يحب العصارات عندنا الطاليان، التركيه، الايطاليه، تاع تاع الصين. ايه، عندنا حتى في ال sirop، يعني هذا منتوجنا. الله هذا يبارك. منتوج خابز. منتوجكم. ايه، احنا نخدموا به. الله يبارك. هذا احنا نخدموا به وعنده نتيجة ما شاء الله. الله يبارك. محلول vertise، محلول سكري، ما شاء الله. عندكم la page في الفيسبوك؟ كاين la page. الله يبارك. يعني حتى بالنسبة للعلب، العلب كاين كاع العلب، كاين صغيره. لا، عندك كبيرة. اشياء، الله يبارك ما شاء الله يا خويا. وفي التوكال الشيخ عندنا الوكالات شتى انواعها. انا يعني نشوف. صغيره، كبيره. يعني يعني نشوف، ما شاء الله. يعني نحاول نوفروا ال maximum. يا خويا الله يعطيكم الصحة، يا خويا الله يعطيكم الصحة وربي يوفقكم، وتجارة لن تبور إن شاء الله، وربي يجازيكم. الله يبارك، aspirateur تاع الغذاء الملكي. تاع la gelée. تاع la gelée، نعم. جماعة تاع اللي تخدم. جماعة تاع la gelée. كمية اللي تخدم la gelée. كمية كبيرة، الله يبارك. شحال درت هذيك؟ هذه دايرة 6 ملايين و500. 6 ملايين و500، inox. ايه، inox. الله يبارك. طاليان، ايطاليا. طاليان، الله يبارك ما شاء الله.